الكلمة الأكثر تداولا في العالم هي كلمة للاسم تاع واحد المدينة جزائرية. يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج، احنا ناقصين لبخه في الكلام، ناقصين لبخه؟ ده عايز يتعالج ويجي لنا. كي نقول أنا العالم راني عارف شنو نقول. يا دي النيلة، قروا بقى على العالم. بخمسة قاراته، إلى عندكم قارات واحد أخرين كذلك. ربنا يخليك. في كاع les coins du monde، la Sibérie، pôle Nord، l'Afrique، l'Asie، وين ما تروحي هذه الكلمة معروفة ومتداوله، و surtout عند النساء. وكي نقول النساء، c'est-à-dire كاع النساء du monde. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. مهما يكون le statut social تاعهم كي داير، que ce soit تكون ملكه ولا تكون ماكثه في البيت. تضحكوش ليه؟ مشهورة كيما مادونا ولا ما ولا عالمه كيما ماري كيري ولا كاع هاد النساء، كاع يقولوا هاد الكلمة اللي هي اسم تاع مدينة جزائرية à longueur de journée. هاد l'objet je pense تعرفوه. غسيل. اخرس خالص، اقعد، ما تتكلمش، انا بس اللي اتكلم. هذا c'est le mascara. هذا le mascara كاع النساء في العالم يعرفوه وينطقوه بكلمه ماسكارا. تختلف اللغات، تختلف الديانات. انهم يدعون لدين جديد يحث على الفجر والرذيله والفسق. بصح كاع يقولوا le mascara. le mascara هذا نسبة إلى مدينة معسكر. ما تكتب، ما تكتب. باين نعطيكم القصة تاع هذا le mascara. في 19 siècle، les Européens كي جاو هنا l'Algérie، جاو والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. un Européen في la région de Mascara découvre هاد la poudre d'antimoine اللي يديروها واللي صحيه، ما تهديش العينين وتزينهم غاية الغايه، وداها l'Europe هاد la roche، ولا هما تاني طحنوها ولاو يتزينوا بها وسموها la poudre de Mascara تاع معسكر. أنت في بحر الظلمات. Le temps، avec le temps، هاد le mascara en 1957، avant 1957، كانوا يقضبوا هاد الفرشاه تاع الماسكارا يدخلوها في la poudre d'antimoine اللي يكونوا زايدين لها واحد السائل ويخدموا بها. ولا حد واخد باله مني، انا بقى انا ايه وراهم لحد ما ادخلهم الغشه. En 1957 جات واحدة المراة دارت لهم هاد le tube اللي فيه le liquide اللي يخدموا به مع هاد la brosse اللي ولاو يخدموا بها le mascara، اللي هو تسميه لمدينة جزائريه، باش تعرفوا باللي معسكر شيعه كاع في العالم. اسكت ولا لا؟ والله ان ما سكت لا اقوم اديك بدي اموتك على طول، والله ان ما سكت لا اقوم اديك بدي.